عايزة أقول حاجة يمكن تطمنك، ربنا مش ناسي وقفتك مع الناس، وانت أصلا محتاج اللي يسندك، ولا ناسي ضحكتك في وشوش الناس وانت حزين ومطفي، ولا ناسي صبرك على ظروفك وكل مشاكلك وكل اللي بيحصل لك، مع ان النشيلة تقيلة عليك قوي. ربنا مش ناسي سعيك ورا حلمك ولا معافرتك، وعارف أمانيك وأحلامك، وهيعوضك عوض كبير قوي. بس انت قول يا رب اكفنا شر المستخبي في النفوس والعقول، وباعد بيننا وبين عداوة القلوب وغلها يا الله. وبس كده، مساءكم زي الفل.